باب حيدر بالشدد، تلقى إلك عاني وسند، بالدنيا ما تحتاج أحد. إذا صحت علي، إذا صحت الله، اسأل الناس الزارته، كل الأمان بقبته، تأمن عيون الشافته، اسمه أمان لي، اسمه أمان. دق باب حيدر بالشدد، تلقى إلك عاني وسند، بالدنيا ما تحتاج أحد. إذا صحت عليه، أشهد أن عليا.